السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. أرواحوا كيف نديروا هذه وصفة موسكوتشو ولا ميني موسكوتشو بالشوكولا، وصفة بزاف هشيشة بزاف بنينة، على بالي حتعجبكم. هيا مع بعضنا نديروا الوصفة. نحتاجو في bol، نحتاجو عظمة، نحتاجو فنجان سكر ما يعادل 7 مغارف سكر، نحتاجو كذلك نصف فنجان زيت ما يعادل 4 إلى 3 ملاعق زيت، نحتاجو فنجان حليب ولا لبن. أنا هنا في الوصفة درت اللبن، اللبن في خمائر لبنية راح تخلي الكيك تاعكم يكون هشيش. donc نحتاجو كذلك 2 فناجل نتاع الفرينة كونوا صفيناهم، ونحتاجو كذلك كيس خميرة كيميائية، رشة ملح، فانيلا، وبطبيعة الحال الشوكولا. نخفقوا العظام مع السكر جيدا، ومن بعد نزيدو لهم الزيت، نخفقوهم، ثم نحطو لهم الحليب، نخفقو كذلك، ونحطو الفرينة مع الخميرة، نحطوهم هنايا في les mini moules نتاع الموسكوتشو، نعمروهم. من الأحسن أنكم تعمروا النصف فقط باش كي تطلع تكون سوا سوا. أنا هنايا درت 4، ومن بعد جاتني بزاف، خفت تجيني هابطة ولا تجيني معجنة في بعضها، donc نقصت. يعني هنايا تخرج لكم 5 les mini موسكوتشو، يعني عظمة واحدة تخرج لكم 5. حطوهم يطيبوا على 180 درجة مدة ربع ساعة maximum، من ربع ساعة حتى ل20 دقيقة. تحبوا تشربوهم، أنا شربتهم شوية حليب مع الشوكولا، وديروا لهم الشوكولا من فوق، يعني كاع الشوكولا، تذوبوا الشوكولا مع شوية زيت وتغلفوا بها المسكوتشو تاعكم، تزينوها بخطوط من الشوكولا، وأنا زدت لها les rochers تاع الشوكولا هكاك من فوق، وشهية طيبة. نتمنى أن عجبتكم الوصفة. إذا حابين وصفة أخرى ولا نوع آخر من المسكوتشو خليولي في التعليقات، راني نقرا التعليقات كامل. نتمنى أن عجبتكم الوصفة، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم.